كلمات بقلمي أبو آدم وحور في حب مصر. بعد الصلاة على حبيبنا محمد خير الأنام وهدي البشرية، هنبدأ كلامنا عن جنة في أرضه كده بالبلدي وبالعامية، مهد الحضارة ومصنع الأبطال، قاهرة المعز الفاطمية، مصر الجميلة، مصر البديعة، على طول الظهر ضرة بهية، على مر الزمان فخر يا بلدي، يم العرب يا هاجر المصرية، واللي ما سألوش عن مصر، مصر التاريخ، مصر المهابة، مصر الأبية، مصر يعني النيل، يعني الهرم، يعني السماحة في وشوش أهلها والحنية، وانت ماشي في ساعة عصاري ولا في مركب وعليها ساري، ولا شايف الخمسينة مع جارتك فيولا وجارك مينا، ولا حتى في رحلة سفاري، افرح انك مصري، افخر انك مصري، لان مصر بيك قوية. ايوه، مصر قوية بشعبها وبسماحة أهلها وبعطف ناسها على الغريب لما يدخل أرضها. مصر يعني الشموخ، يعني النبوغ، يعني العراقة، يعني الأصالة في العلوم، في الفنون، فيها حكمة وفيها علماء وفيها الشيوخ، فيها خرشد وفيها خيرت، فيها نجاة وأحمد عدوية، فيها محفوظ وطه وحكيم، فيها السباعي وسومة وحليم، ولو فضلنا ظهر نتكلم من كتر الكلام هندوخ. مصر هتفضل طول العمر ولادة في كل مجال، مصر الريادة، في التجارة، في الصناعة، في الفنون، في الزراعة، حتى الدعاء في دور العبادة، وفي العسكرية اتخلقنا قادة وعلى الجيوش تدي التحية. نشوف شوية تاريخ بلدنا، نشوف كفاحنا، نشوف نبوغنا، والجبرتي ياما قال وغنى عن جدودنا، عن تراثنا، كله شهد بحبك يا مصر. وتعيش يا بلادي على مر الزمان أمن وأمان، طهر ونقاء، حرة أبية. وفي الختام ولا يخلص أبدا الكلام عن مصر، لسه فيه كتير وأكيد للحديث بقية. صلوا على النبي الأمين، قائد الغر المحجلين، شفيع العاصين والمذنبين، سيدي أبا القاسم أشرف الخلق أجمعين، خير من وطئ البرية.